مدمر. وانت كيف ماشية يا مزازة، كيف ماشي؟ انا الحمد لله منيحة مكيفه. عبالك انت بتعملي يعني هيك، يعني بتحبي تجيسكي؟ لا. يعني بتحب دبي؟ لا، عشان انا عندي سهرة في دبي وعاوز اعزمك عشان انت صديقتي في تيك توك. ولا نخليها كيف، ولا نعمل زي فوبيا نتلاقى في الواقع ونطلع في بتات وكفوبيا. دابا انا عزمك على دبي، عندي حفلة في دبي كله راح يكون لابس ابيض. ايه الله. نعم او لا؟ انت مش راح تكوني absent؟ لا ولا. يلا مع السلامة. سامحيني دقيقة، كنت باغي نقول لها راه كاين واحد الناس كدوز من قدامه كيديروا لك اختبار وكي العيالات، هذا الشيء ماشي هنا في روسيا. باغي ندير بار كي تتعرى وكيقلبوا وكيقول لك هذه صالحه ولا لا، كيقدروا يرفضوها. هذه رفضوها، هذه رفضوها في روسيا.